بارك الله فيك. لا اي والله اخيرا صارت دار، صارت دار واحلى دار. شوف شوف محلاها، شوف اليوك والاجواس والعمدان، عمرناها بجهود ايوان، عمرناها وحفظنا عليها لانها النا تراث واثار، ذكريات مجد وفخار، مجد اجدادي. بس يابا عمدانها كتار ماخدين الدار، لو هدينا كان بنينا عمارة كبيرة. أوه فضوها من سيرة. فضينا السيرة يابا، كبرنا امي حجة وانا شاب، وانت كمان، انت كمان صرت اختيار. صار مختار مش ختيار. قوليله يا محمود، قوليله انا لسه شباب، ولو انك يعني شايف الشعر شاب، انا زي الدار بناها متين اقوى حجار، بس الهم والتفكير من وانت صغير، شايل همك انت وامك، وشايل هم البلد والناس. اصله ابوك نبع احساس، كان صوت الناس، ضمير الناس، كان زي متراس في وجه كل المشاريع الانهزامية، كان ضد البيع والتطبيع، كان صلب وعنيد وإرادة حديد. ابويا ذكرى وصورة وكمان اسطورة، بكف سيرته على كل لسان، رمز الوفا والعطاء والأمان. يا ابني يا ابني، هذه حياتنا واحنا بنختار كيف نكون، يا إما نخون ويا إما نصون، واحنا اخترنا إن نصون. هذه الدار كتاب مفتوح، عاشت معي أحلى أيامي، عاشت فرحي وكل ألامي. هذه الدار، هذه الدار فيها ربينا وفيها كبرنا وتعلمنا، وعلى جدرانها تلاقي أسامينا. آه يا ابني لا تعذبني، أحمد ربك، أحمد ربك واشكر فضله إنك عشت وترعرعت وكمان كبرت في بيت صابرين، في أرض رباط ومجاهدين، وبتنتمي لفلسطين. هذه الدار رمز العزة، محط أنظار كل الزايرين، جد بناها طوبة طوبة وصارت دار وأحلى دار، صارت دار وأحلى دار بين كل الدور، وقريبة من تل زهور أو مستشفى الحميات، كل قصدي مكان بلدية غزة، قالوا عنها تل السكن أو تل زهور، وبعيدة شوية عن الدبوية والقلعة أو قصر الباشا. الدار عنوان لكل الناس وفيها تاريخ ومجد وأثار، حافظ يا ابني، حافظ يا ابني عليها ولا تغير ابدا معالمها، حافظ يا ابني عليها، وبعيونك يا ابني صونها واحميها، صونها واحميها. انت التاج اللي عجبيني، انت الشمس اللي تدفيني، انت النور اللي شافته عيني. ايه احنا صبرنا، صبرنا ياما، وتعذبنا وتحدينا، بس صمدنا. ايوه صمدنا، ان شاء الله نكون من الصابرين، ومش طالبين، مش طالبين غير الستر، ونعيش ونشوف يوم رجعتنا لفلسطين. ايوه نعيش ونشوف يوم رجعتنا لفلسطين. هانت يابا،
هانت يمه، ما دام الأمة لسه بخير وجاي الخير. شوف شوف الأمل بوجوه الناس، شوف القلوب عمرانة إحساس، شوف الجيل اللي جاي، شوف الجيل اللي جاي واستبشر. مظبوط يا ابني، شايف قدامي أحلى شباب، طبعاً لازم أكون أحلى شباب. جيل تأسس على الإخلاص، جيل تربى، جيل تربى على حب الناس، أحلى جيل. وهي الدار عمرناها ورممناها وصارت دار وأحلى دار، بس بدها عمار نعمرها بصوت صغار. فاهمك فاهمك يا أم محمود، تقلقيش أنا راح أوفي العهود. طلبك وقصدك إن نجوز محمود. طب أنا ماشي. استنى استنى يا أبو محمود، خليك نسمع رأيك. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلين أبو صالح، والله وكأني فيك موعود. تعال تعال اقعد أبو صالح، اقعد نسمع رأي محمود. محمود رأيه معروف، بده عروسة طيبة وأصيلة وبنت عيلة، بتصلي وبتصوم ومن الفجر بتقوم مش خم نوم. قول قول يا أبو صالح، يعني قصدك بده عروسة تكون بنت أصول تساعدني وتسندني وتكون لبنت حنونة وترضى عيشتنا على بساطتنا وتقبل تاكل لو حتى زتونة. بنات فلسطين كلهن صبرات وبنات عيشة، بنات بلدي تاج على راسي. شوف الترباية، زوج وفهم وأخلاق. طيب في بالك حدا يا محمود؟ يعني منى، خديجة، ندى؟ في بالي هدى بنت أبو صالح. فؤادي إلها رايح، طيبة وخلوقة. طيب قلنا إيش طلباتك أبو صالح؟ طلباتي في بيتي يا أبو محمود. يعني نقول مبروك؟ بس الفاتحة ابني قراها في بيتي، خلي الفرحة تخش الدار. يجعلوا عامر بحسك يا أخوي أبو صالح، عامر بالخير والفرحة. أنا سبيكوا على بيتي عشان توافقوا على شروطي. شروطك؟ وش هي شروطك؟ شروطي 2000 مبروك العروسة للعريس، والعرس يوم الخميس، الشبكة والمهر عليك، جهز على كيفك، إن شاء الله تجينا بديك، ما هو كله راجع عليك. الله يبارك لنا فيك يا خالي ويخلي لنا إياك. يلا خلينا نستعد للفرح، قلبي هلقيت بس انشرح. خليكوا خليكوا، انتوا معزومين على الفرح، ما حدا يمشي. ها
باقي جد بحلمه معايا ما بيعد دم الغايا. عصونية يا شباب، كل ثلاثة عصونية، الصغار ورا، الصغار ورا يا شباب. شايف أبو صالح؟ شايف محلى اللمة؟ حلوة اللمة أبو صالح. سيبني خليني سارح. وفيش سارح أبو صالح؟ سارح في أيام زمان، أيام البلاد كأنه مبارح. ما تذكرنيش أبو صالح، ما تذكرنيش، قلبي لأيام زمان رايح. تتذكر يا أبو محمود؟ بتذكر. قصدك جرائم اليهود؟ ومين يا أبو صالح بيقدر ينسى جرائم بني صهيون، جرائم عصابات الهجناء والأراجون؟ دمروا البيوت، حرقوا الأشجار، قتلوا الأطفال. هم بس أطفال، قتلوا رجال ونساء وأطفال. دمروا كل القرى وهجرونا من بلادنا. بتذكر وأنا طفل صغير، كان عمري حوالي 9 سنين، أيام النكب والتشريد. أبوي كان صلب وعنيد، رفض يهاجر، يظل يقاوم ويتنقل من قرية لقرية، من بلد لبلد. لما استشهد وأمي المسكينة ظلت على فراق وحزينة، ظلت تحكي لي عن أمجاده وتمنت تشوف أحفاده. وصبرت سنين وسنين على أمل إنكم بكرة راجعين. بس ما رجعنا. راح ترجع، راح ترجعوا إن شاء الله راجعين. شوف شوف يا أبو صالح، شوف الإصرار على وجوه الحاضرين. شوف، أملنا فيكم مش في القمة ولا في الزعمة، أملنا فيكم يا شباب فلسطين. حلوة أيام البلاد يا أبو صالح، أيام الخير بالقنطار، كلنا صغار نفرح ونلعب بساحة الدار تحت التينة والزيتونة، نلعب ونتسلى وفوق التلة نشوف القرية وكروم التين والنسمات في عز الصيف تعزف وتقول هنا فلسطين، هنا فلسطين. يا بلادي. والله كانت أحلى بلاد، بس اليوم إحنا واعيين وكمان صحيين مثل الشجر، مغروسين زي جبالك يا فلسطين، ما بنتزحزح. أيوة ما بنتزحزح ولا رح ننزح. وكمان رافضين كل مشاريع التوطين، ما بنفرط بفلسطين لا بطرابها ولا ببوابها، وكمان اعتابها وكل بيوتها وكمان مساجدها وكل آثارها. فن معمارها يشهد إننا كنا عنيين وفيها كنا وكمان عشنا. أبو صالح، يا أبو صالح، هادي بلدنا. أيوه هادي بلدنا، أحلى بلاد. والله إنك جنة الدنيا يا فلسطين. يا حاج هذا صار ماخذ لبن 3 مرات يا حاج. معلش معلش اطلع من اليوم، اليوم فرح. هات يا محمد، محمد اليوم الفرحة الكبيرة. هات صينية هنا، هات صينية هنا. يلا كف كف يلا.
محلى القاعدة عضي القمر في أرض بلادي على الجداول ميلنا الفجر في أرض بلادي يا أرض بلادي عيني مبهاكي يا أرض بلادي بعشق سناكي هالطير الشاقي يا أرض بلادي يا حيفا ويا والنقب والسبع في أرض بلادي بالله يا رايح سلم على الرابع في أرض بلادي يا أرض بلادي عيني مبهاكي يا أرض بلادي بعشق سناكي هالطير الشاقي يا أرض بلادي أيام الهنا والهدى والصفا في أرض بلادي محلى الصنارة بيت الصيادي في أرض بلادي يا أرض بلادي عيني مبهاكي يا أرض بلادي أوفا أوفا في أرض بلادي مدينا دينا حتى تتحنى في أرض بلادي يا أرض بلادي عيني مبهاكي يا أرض بلادي بعشق سناكي هالطير الشاقي يا أرض بلادي دبكة وزاريف وجفرة ودلعونا في أرض بلادي شتا وخريف بتحلى هالسهرة في أرض بلادي يا أرض بلادي عيني مبهاكي يا أرض بلادي بعشق سناكي هالطير الشاقي يا أرض بلادي يا أرض بلادي عيني مبهاكي يا أرض بلادي بعشق سناكي وصل وصل العريس ابو صالح وصل العريس يا ناس وصل العريس مبروك يا عريس يبارك فيك ويخليك يا خالي مبروك يا عريس مبروك مبروك يا عريس مبروك يا عريس مبروك الله يبارك فيكم الله يبارك فيكم عقبال عندكم سمعونا الصلاه على النبي سمعونا الصلاه على النبي اليوم يومك يا عريس كل الشكر لك يا خالي يا غالي الشكر لله اليوم هذا اليوم هذا أنا فخور فيك يا ابني عشت عمري عشت عمري كله يابا وأنا بستنى في هذا اليوم يوم فرحك يوم إني أشوفك رجال أيوة يابا يوم إني أشوفك رجال وللحمل تكون شيال ربنا يقدرني أوفيك جزء من الدين الحياة هيك يا ابني ناس بتوصل ناس بس يا ابني في هالحياة كلنا ضيوف كلنا ضيوف وكمان ذكرى ولازم تكون ذكراك طيبة ولازم تعيش مرفوع الراس أيوة يا ابني لازم تعيش مرفوع الراس الراس مرفوعة فيكم بمجدكم وتاريخكم مرفوعة في انتسابي إلكم بس الراس لازم تظل مرفوعة بإنك تسلك نفس الطريق طريق الوفاء والإخلاص تكون أمين على بيتك وولدك وأهلك وناسك تكون أمين على بلادك ودارك هادي يا ابني هي وطنك هي وطنك الصغير احفظها احفظها يا ابني بتحفظك وبتحميك خف على العريس يا ابو محمود خلينا نفرح طيب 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 سمعونا دحية
خلينا نتذكر ماضينا هالحلو. يا ابو عابد يا دوب يا دوب.
شايف ابو صالح؟ شوف شوف الفرحه محلاها. شوف ابو صالح، عقبال عندك ان شاء الله. ايه استرنا استرنا، ام محمود قاعده. طب عقبال الفرحه الكبيره. قصدك الخلفه ابو صالح؟ الخلفه نعم نعم، بس قصدي الفرحه بعودتنا على بلادنا فلسطين. اه ابو صالح، هيك ابو صالح هيك فتحت الجرح بيوم الفرح. الله يسامحك الله يسامحك ابو صالح. جرح الوطن كبير ما بتسكر يا ابو محمود. ما احلى بيتنا جنب الساعه، مبنيه بالحجر القدس يا ابو محمود. رجعين لها رجعين لها ابو صالح، رجعين ليافا وحيفا، رجعين للجوره وسمسم والمجدل والقصينة والمسمية، رجعين لحمامة وهربية، رجعين للسوافير وبالطيمة وبالدراس والكوفخة والمحرقة، رجعين لصفد وبسان والناصرة وطبرية، رجعين لكل بلاد. واللي نسيت قريته ما يعتب علي، أقولكو رجعين لكل الأرض الحنونة، رجعين لك يا فلسطين، رجعين لك يا فلسطين،
راجعين لك يا فلسطين، راجعين لك يا قدس، راجعين لك يا قدس، راجعين لك يا قدس. بإذن الله راجعين، لو كل عرب ساكتين، لو كل عرب شايفين السرقة والتهويد. والفجر يا قدس والله ما هو بعيد، الفجر جاي، الفجر جاي. استبشري يا قدس، استبشري يا قدس. يا رب يا رب يا رب نرجع، يا رب نرجع ونصلي صلاة في القدس. يا رب يا رب يا رب. هم الوطن يا ابو محمود كبير، بس الهم ابو صالح عشان يزول لازمه همم، والهمم موجوده وبحب بلادها موعوده. انت يا ابو يا محمود اليوم، اليوم شلت هم كبير وامانه اكبر. الدار يا ابا، الدار يا ابا امانه برقبتك، حافظ عليها، حافظ عليها وصونها. دار اهلي واجدادي، ايوه يا ابا دار اهلي واجدادي. هذه الدار، هذه الدار تشهد على كل الماضي. دار عشنا فيها ايام حلوه، أيام مجد وعز وفخار. دار فيها يا ابني أحلى تراث وأحلى أثار وأحلى فن وأحلى معمار. اسمع يا ابني، رح أقدم لك أحلى هدية وأغلى هدية رح أقدمها لابني الغالي، لكبدي روحي ولنور عيني. رح أقدم لك يا ابني مفتاح الدار، دار أجدادي. أيوة يا ابني رح أقدم لك مفتاح الدار، دار أجدادي في جوا بلادي. حب بلادي يا ابني فرض، امسك يا ابني، امسك بيدك، هذا هي كواشين الأرض، حفظت عليهم سنين وسنين وخبيتهم يا ابني، خبيتهم برموش العين. وأوصيك يا ابني، أوصيك يا ابني، لو أنا متت وما شفت فرحة الرجوع وما حضرت العودة، أوصيك يا ابني تعلق صورتي في صدر الدار، أوصيك يا ابني، أوصيك يا ابني تعلق صورتي في صدر الدار، خلي الصورة تعيش الفرحة. هذه وصيتي يا ابني، صورتي ترجع لفلسطين وإلكوا كمان. أيوة وصيتي إلكوا كمان، أنتوا الحاضرين. وصيتك يابا هي وصيتي، هي الهدف وهي الغاية، ومنايا يا غالي وكل منايا، ربي يمد في عمرك وتحضر عودتنا لفلسطين وتزين بلدك وكمان دارك يا غالي ويا أغلى الغاليين. خلينا نكمل فرحتنا، فرحتنا الجاي بنكون راجعين. آه يا أبو صالح قولوا إن شاء الله فرحتنا الجاية تكون بفلسطين، كلنا نرجع لفلسطين، كلنا نرجع لفلسطين، كلنا نرجع لفلسطين. فلسطين لو نادت علينا خلي الصوت عالدنيا يلعلي، من غزة مدينا ايدينا والعزة يغنيها موالي. فلسطين لو نادت علينا خلي الصوت عالدنيا يلعلي، من غزة مدينا ايدينا والعزة يغنيها موالي. عالعفو عفو مولي بعرس بلادك يا صبية، غني موالك من غزة وبتضفي كل الغنية. عفو مولي بعرس بلادك يا صبية، غني موالك من غزة وبتضفي كل الغنية. والحصار ما يهز لحصوني مهما صار، مش رح بيدلوني، شاعل نار وما ريد تطفوني.
بغزة ما ضوينا ليالي والحي صار هيهز الحصوني مهما صار مش رح يدلوني شاعل نار وما ريد تطفوني وتغزة لا ضوي الليالي على أوفو أوفو مولاي بعرس بلادك يا صبية غني موالك من غزة وبالضف يقول الغنية بعرس بلادك يا صبية غني موالك من غزة وبالضف يقول الغنية يا مجيوش عبوابك صدينا كل وحوش هالغاب تحدينا والنعوش كرمالك صفينا ورخصنا يا غزة كل غالية يا مجيوش عبوابك صدينا كل وحوش هالغاب تحدينا والنعوش كرمالك صفينا ورخصنا يا غزة كل غالية على أوفو أوفو مولاي بعرس بلادك يا صبية غني موالك من غزة وبالضف يقول الغنية أوفو أوفو مولاي بعرس بلادك يا صبية غني موالك من غزة وبالضف يقول الغنية عزلونا عن كل البلاد حرمونا من الخبز والزاد سألونا وجاوبنا بعنادي مر الكاس بغزة زلالي عزلونا عن كل البلاد حرمونا من الخبز والزاد سألونا وجاوبنا بعنادي مر الكاس بغزة زلالي هالأوفو أوفو مولاي بعرس بلادك يا صبية غني موالك من غزة وبالضف يقول الغنية هالأوفو أوفو مولاي بعرس بلادك يا صبية غني موالك من غزة وبالضف يقول الغنية فلسطين لو نادت علينا خلي الصوت عالدنيا يلالي من غزة مدينا يدينا والعزة يغنيها موالية فلسطين لو نادت علينا خلي الصوت عالدنيا يلالي من غزة
عالجرح كفوفكم لاجل الحرية النالها جدوا عالجرح كفوفكم لاجل الحرية النالها عرشانها عرشانها الثورة بتندح عرشانها خيال بيندح خيل وخير بتندح خيالها عرجالها خيال بينده خيل وخيل بتنده خيالها عرجالها عرجالها الثورة بتنده عرجالها خيال بينده خيل وخيل بتنده خيالها